شنو هاي؟ شو جاينا ضيوف؟ لو اكو واحد يريد يسافر. لا ضيوف ولا احد يريد يسافر. خير؟ انا اريد اروح. وين تروحين؟ لبيت اهلي. ليش يا ستار؟ ما لك علاقه، وخر من دربي. غير تفهميني شنو صار شيء؟ والله انت اسال نفسك شنو اللي صاير. شو اسال نفسي؟ ايش صاير؟ اه تغشم روحك مو؟ والله ما تقولي لي ايش صاير. انا ما راح احكي، انت تجاوب شنو اللي صاير. ما اعرف، انت غير تقولي لي ايش صاير حتى ابتدي. اوه انت تريد تسوي نفسك ما تعرف وما تتذكر، اعصر دماغك او انطيني مجال اروح لاهلي. لا لا، انت تريد تروحي لاهلك ومحضره جنط، يعني السالفة كبيرة. كبيرة وكبيره كلش واكبر مما انت تتصور. يلا تذكر، تفضل. تذكرت. معقولة يعني على مود هذا السبب تافه؟ تافه. اي هاي البنية اللي سوت الاضافة على الفيس مو؟ ضايف بنيه على الفيس. هو هذا السبب؟